السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله، وعلى كل نية خير، وعلى ما نوى عليه النبي صلى الله عليه وسلم، وعلى ما نوى عليه الصحابة، وعلى ما نوى عليه التابعين، وعلى ما نوى عليه عباد الله الصالحين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلى كل نية خير. أخواتي العزيزات، اليوم بدي أتحدث عن مخرج الراء. بداية طبعا نشرح الخطوات اللي نحن لازم نتدرب عليها حتى يكون تدريبنا صحيح لهذا الحرف، أو تدريبنا لآلية هذا الحرف طريقة الصحيحة. تمام. بداية طبعا دائما نستعين بالله عز وجل في كل أمور حياتنا. طبعا نستعين بالله عز وجل، ما ننسى الدعاء، ما ننسى استغفار، الصلاة على النبي، صدقة جارية، تجديد النية، طبعا الصدقة، صلاة ركعتين قيام ليل، صلاة ركعتين قضاء حاجة، عنية ربنا يكرمني بالفتوح، ربنا يكرمني أو يطلق لساني بالحروف بالطريقة الصحيحة المتقنة. تمام. 2 عنا حركات للفك. حركات للفك. قال ابن الجزري: وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه. طبعا هي رياضة للفم، رياضة للألسن. تمام. معناتها يعني نحن بنعمل حركات للسان، حركات للشفتين، حركات لإحكام الكسر، الحلق من الداخل. طبعا حركات للفك للسان مثلا، تمام، الشفتين. عادي أخواتي، بدنا نضحك عادي. تمام. مثلا الفك السفلي، حتى يتلين شوي فكك على الأقلية شوي. أنا ما حقول حيتلين 100%، على الأقلية شوي يتلين، انتوا عم تتدربي. تمام. هلا الفتح من الداخل من الحلق تمام. هلا هي الحركة بتساعدني على اني اتخلص من الإمالة، بتساعدني اني انا اقرأ الحرف الالف بشكل شاقولي، والحروف والمخارج كلها تطلع لبرا وما يتسكر المخرج. ثالثا بيساعدني على التخلص من الغنة. ليش؟ وقت انا بفتح المخرج من الداخل من الحلق، تمام، لا عفوا، وقت بيكون المخرج مسكر من الداخل من الحلق، فتلقائيا الحرف بيروح بلاقي مخرج ثاني يطلع منه، بيروح للخيشوم، فبصير عندي خيشمة بالحروف وبالحركات. طبعا ثالث خطوة اني انا اتدرب على المراية. اتدربوا اخواتي على المراية. ما بدك تدربي على المراية، تدربي على التليفون. التليفون بايدك دائما، حطي على الكاميرا الامامية وتدربي. تمام. طبعا الكاميرا بتساعدني اني انا اتخلص من كتير شغلات. ممكن انا بحرك شفايفي ومالي عرفانه، ووقت انا وقت انا اتدربت على المراية لاحظت اني عم حرك شفايفي فبتخلص منها. تمام. او انا ما بفتح الحلق من الداخل، او بجيب هيئات، بجيب حركات. تمام. بعدين بتدرب من 3 ل5 ساعات يوميا. يوميا اخواتي. مثل ما حكيت ودائما برجع بعيد، نظمي وقتك، اعطي وقت لمسؤولياتك، لاولادك، للتدريس، خصصي وقت لنفسك. طبعا يعني اعتبري حالك رايحة. هلا طبعا انا ما بقول لك ما تروحي، روحي باسبوع على كافيه واشربي قهوة وانبسطي. تمام. مثل ما نحن بنلاقي وقت لانه نطلع وننبسط ونغير جو، نلاقي وقت انه نحن نتدرب. تمام اخواتي. انا ما بقول لك ما تطلعي، بالعكس اطلعي وروحي عن نفسك وانبسطي. تمام.
بس قصدي أنا مثل ما نحن بنخصص وقت لطلعات خصص وقت لنتدرب. تمام. كانوا يقولوا لنا يوم بدون تدريب بيرجع الفك 7 أيام إلى الوراء. تصوري. طبعا هلا من 3 ل5 ساعات أيضا في خطوات أعملهم، في شغلات أنا لازم أساويها. بداية أنا بحضر فيديو للحرف اللي أنا عم بتدرب عليه، مثلا حرف الضاد. تمام. بحضر فيديو للدكتور أيمن سويد، أو بتحبوا إلي شخصيا، أو أخت من الأخوات، أو شيخ من الشيوخ تحضري له فيديو واثنين وثلاثة وأربعة وخمسة وعشرة. ما تستأهيني وما تقولي والله أنا عم ضيع وقتي. لا، أنت ما عم تضيع وقتك، أنت عم تجيبي معلومات بتخص هذا الحرف، أو كل ما يلم كل ما يخص هذا الحرف تجيبي عليه معلومات وبترسخيها بذهنك، بذاكرتك، بعقلك، بمخك، بضل عليك التطبيق العملي. فهذا بيساعدك انه انت تاخدي آلية صح، بيساعدك انه انت تاخدي الآلية الصحيحة. الأخطاء الشائعة حتى انت ما تغلطي فيها، ممكن تكوني عم تغلطي فيها وتصير نتيجة انه انت عرفتيها تصير صحيحة. تمام. بقى ما تستهيني تحضري فيديو لهذا المخرج، رح يعطيكي مخرجه وصفاته، الأخطاء الشائعة، الطريقة الصحيحة والآلية الصحيحة لنطق هذا الحرف. ثانيا بحضر فيديو بسمع صورة، أي صورة بدي إياها، طبعا من الصور القصيرة. أنا ما عم لك جيبي صورة البقرة وآل عمران لا، من الجزء الذاريات وإلى الأخير الصور بتصير قصيرة. اسمعي صورة، اسمعيها مرة ومرتين وثلاثة وأربعة وخمسة. حاولي ركزي على الحرف اللي انت بتتدربي عليه. إذا مرق معك كلمة مفتوح مضموم مكسور ألف واو ياء بعد هذا الحرف، أو إنه هذا الحرف ساكن. تمام. بعدين اتدربي، تفرجي على فيديو على اليوتيوب ثلاثي الأبعاد لهذا الحرف. شوفي بيأرجوكي إياه كيف من اليمين ومن اليسار كيف يخرج من المقدمة، إذا في ارتفاع لأقصى اللسان أو لسان بوضع الراحة بيأرجوكي من كل أنحاء الفم كيف يخرج هذا الحرف. تمام. بتدرب على هذا الحرف بالمد الطويل والقصير، فتحة ضمة كسر سكون ألف واو ياء. ما انسى اني انا يعني يكون تركيزي اكتر شيء على الحرف اذا كان ساكن، جيب قبله همزة مفتوحة مكسورة مضمومة. تمام. وكتير ركز على الحرف الساكن، يكون تدريبي اغلبيته على الحرف الساكن. تمام. لانه هو اطول الازمنة وكتير بنواجه صعوبة فيه. بعدين بجيب كلمات موجود فيها هذا الحرف، كان بالمد الطويل او القصير او الحرف ساكن. تمام. وبتدرب أنا عليهم، إذا كانت هالحرف موجود بأول كلمة، وسط الكلمة، آخر الكلمة. تمام أخواتي العزيزات. طبعا هلأ بدي أشرح مخرج الراء. طبعا مخرج الراء طرف اللسان مع شيء من ظهره مع ما يحاذي من لثة الأسنان العليا، يخرج منها مخرج الراء. طبعا طرف اللسان، وين طرف اللسان؟ بحواسي، طرف اللسان مع شيء من ظهره. شو هو ظهر اللسان؟ صفحته التي تقابل الحنك الأعلى. تمام. صفحته التي تقابل الحنك الأعلى. تمام. طبعا مخرج اللام بيكون من الجزء الأمامي القريب من طرف اللسان، يعني هون. وعم اقول صفحته التي تقابل الحنك الأعلى، يعني مو راجعة لورا لوسط اللسان، لا، قبل وسط اللسان. هاي الطرف، هاي صفحته، ما بروح لوسط اللسان قبل ما اوصل لطرف اللسان، لا وسط اللسان عفوا. تمام. مع ما يحاذي من لثة الأسنان العليا، هون اللثة بحط ايدي عليها. طبعا عنا راء مفخمة وعنا راء مرققة. ننتبه اخواتي، عنا راء مفخمة وعنا راء مرققة. طبعا قبل ما احكي لكم عن الراء المفخمة والمرققة، هلا وقت يخرج حرف الراء بضل عندي فجوة يمر منها جزء الصوت عند نطق الراء،
والتي لولا لانقفل المخرج تماما، مما يؤدي إلى التكرار المنهي عنه. مما يؤدي إلى التكرار المنهي عنه. حارجيكم إياه. طبعا هنا مخرج الراء، عندنا الراء مفخمة، راء مرققة. طبعا هي عندنا الفجوة، شايفينها؟ شايفين الفجوة؟ والتي لولا لانقفل المخرج تماما، مما يؤدي إلى التكرار المنهي عنه. شفناها؟ هي الفجوة يلي عند السهم. تمام أخواتي العزيزات؟ طبعا عندنا راء مفخمة وراء مرققة. هلا في أختي من الأخوات ممكن تسألني طيب هون ارتفع أقصى اللسان والراء هو حرف مستفل، الراء حرف مستفل، ولكن هون مستعلي فيه أقصى اللسان. هلا شو بصير عنا؟ هلا يصاحب الراء المفخمة تقعر لوسط اللسان، رح أرجيكم إياها. فتضيق في الحلق، بتضيق بالحلق، مجرد ما تقعر وسط اللسان وصار عنده تضيق بالحلق، هون ارتفع لحاله أقصى اللسان، تلقائيا ارتفع. شوفوا شايفين التقعر؟ تقعر وسط اللسان فضاق المخرج الحلق، فصار عندي آلية التفخيم. تمام؟ تمام أخواتي؟ مع إنه حرف الراء لا يوجد فيه استعلاء، حرف الراء مستفل، الراء مستفل، ولكن مثل ما حكيت وقت أنا بفخم الراء بصير عندي تقعر لوسط اللسان، فتلقائيا بضيق المخرج. وتقعر الوسط، حاولوا قعر الوسط، شوفوا شلون أقصى اللسان لحاله بيرجع لورا وبيضيق عند الحلق. تمام؟ فتلقائيا بصير آلية التفخيم. تمام؟ طبعا بخلاف المرققة، المرققة اللسان بوضع الراحة. تمام؟ طبعا عنا بالراء وعنا باللام. يعني أنا سامحوني مع إني هاي المعلومة كتير كنت يعني حابة أركز عليها. أيضا اللام، لام عنا مفخمة ولام مرققة، نفس الشيء. وقت أنا بنطق اللام المفخمة بتقعر وسط اللسان، فتلقائيا يرتفع أقصى اللسان وبضيق عند مخرج الحلق، يضيق عند الحلق. وقت بقعر وسط اللسان يضيق عند الحلق، فتلقائيا بتصير آلية التفخيم. أر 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 أرا أرا أرا. شايفين؟ وقت بتقعر وسط اللسان بضيق المخرج عند الحلق، فبصير آلية التفخيم. نفس الشيء باللام المفخمة، عند نطق اللام المفخمة عفوا يتقعر وسط اللسان فيضيق عند الحلق، فتلقائيا بصير عندي آلية التفخيم، لأنه وقت تتقعر الوسط ارتفع الأقصى للوراء، رجع الأقصى للوراء تلقائيا وارتفع، فضاق عند الحلق فصار آلية التفخيم. تمام أخواتي؟ هاي المعلومة نسيت أذكرها بالله، سامحوني. تمام؟ طبعا عندنا صفات مخرج الراء مثل ما حكيت لكم. طبعا بداية عندنا بحرف الراء عندنا الجهر. الجهر يعني نتيجة نطق حرف الراء يصير عندي تضام للوترين الصوتيين واهتزازهما وانحباس كثير لهواء النفس. تضام للوترين الصوتيين واهتزازهما وانحباس كثير لهواء النفس، بصير عندي انحباس لهواء النفس. أيضا فيها صفة الرخاوة الراء، لا عفوا الراء بينية، لا فيها شدة ولا رخاوة، فيها توسط، اعتدال الصوت، اعتدال الصوت عند نطق حرف الراء، عند النطق الحرف لعدم كمال انحباسه. ما في كمال انحباس مثل الشدة، ولا في جريان كامل مثل الرخاوة. ما في انحباس كامل ولا جريان كامل، في اعتدال الصوت عند النطق بالحرف الراء. طبعا والراء بينية
لن عمر، اللام النون، العين الميم الراء، الراء بينية، فاعتدال الصوت عند النطق بالحرف. تمام. أر أر أر، يعني أنا ما بروح بقول أر أر. طبعا يعني هي من الأخطاء الشائعة إني أنا أقول أر، سكر مخرجها. هلا أنا جبت شدة فيها وسكرت الفجوة بنفس الوقت. أر أر الرحمن، تمام، سكرت مخرجها وما جبت فيها فجوة. تمام، يعني أعطيتها شدة. هلا مثلا في أخواتي بيقولوا الرحمن الرحمن الرحمن، بلفوا لسانهم بالراء. أيضا هذا خطأ شائع إني أنا لف. ادفعي لسانك للمقدمة عادي، ممكن بالبداية تكرري تقولي أر أر أر، طبيعي. بالتدريب حتى ما يصير يلف لسانك فيها، شوي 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 شوي، نتيجة التدريب فبتخف هاي بخف هذا التكرار. تمام، بخف التكرار. يعني مثل ما حكيت انه اخوات بيقولوا الرحمن الرحيم الرحيم، فبيلفوا لسانهم بالراء. تمام، او انهم بيكرروا الراء الرحمن الرحيم، بيكرروا الراء. طبعا هي كلها من الاخطاء الشائعه. الرحمن الرحيم، طبعا هون الراء عنا ساكنه، بحاول اعطي زمن بسيط للراء الساكنه واجيب المتحركه. الطريقه الصحيحه الراء ار إر أور أر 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 أر، ما بقول أر أر أر. خطأ كمان، هذا خطأ شائع، إني أنا أفرد اللسان وسكر المخرج. تمام، ما هي حكينا من طرف اللسان. تمام أخواتي. طبعا فيها استفال بالراء المرققة، حكينا بالمفخمة عند تقعر وسط اللسان، يضيق عند المخرج فبصير آلية التفخيم. الراء مستفيلة، الراء يعني انخفاض لأقصى اللسان بالراء المرققة. فيها أيضا صفة الانفتاح، انفراج ما بين ظهر اللسان والحنك الأعلى. طبعا وقت أرجيتكم المخرج يعني الانفتاح واضح، شايفين الانفتاح واضح، الانفتاح واضح. تمام أخواتي العزيزات. تمام. طبعا ما انسى لازم انا ادفع بالراء ار. ليش؟ لانه فيها تضام للوترين الصوتين، فلازم ادفع فيها من الرئتين. طبعا ايضا فيها صفة الانحراف، فيها صفة التكرير، فيها صفة التكرير. ارتعاد، شو يعني التكرير؟ بيرتعد طرف اللسان عند النطق بالحرف وهو الراء. طبعا وأخفي تكريرا إذا تشددوا. تمام، بده يصير ارتعاد. هلا كانوا يقولوا لنا انه ممكن يصير عندنا تكرارة واحدة، يرتعد طرف اللسان ار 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 ار، ارتعاد طرف اللسان. شو هو الارتعاد؟ يعني إعادة الشيء مرة بعد مرة. تمام. أيضا في عنا صفات الانحراف، حكينا انه بانحراف اللام شو بصير، اما انحراف الراء ينحرف الصوت بها من جانبي طرف اللسان للوسط، من جوانب طرف اللسان للوسط. شوفوا الراء شلون بصير فيها الانحراف، شايفين؟ من جانبي طرف اللسان، من الجوانب، من جوانب طرف اللسان إلى وسطه. شايفين؟ شايفين الانحراف؟ بينحرف من جوانب اللسان إلى طرفه. تبعوا الأسهم، من الجوانب إلى طرفه. انحراف، انحراف
تمام. انحراف طبعا الصوت اللي بينحرف من جانبي طرف اللسان إلى وسطه، من الجوانب، ها، طرف اللسان إلى وسطه. الصورة واضحة أخواتي؟ شوفوا هون الراء الفجوة اللي بالأبيض. تمام أخواتي؟ طبعا هذا هاي الانحراف. تمام أخواتي؟ كتير لازم الراء كتير أخواتي. تمام. برجع بعيد الآلية الصحيحة. أر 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 را رو ري. تمام أخواتي العزيزات؟ لا ننسى يا أخواتي نعمل اشتراك للقناة ونضغط على زر الجرس ونعمل مشاركة لكل الأصدقاء والأحباب، عسى والعالي يستفيدوا من هذه المعلومات ويكون لكم الأجر والثواب. طبعا بس بدي أقول معلومة، إنه الراء هو حرف قوي، الراء حرف قوي. تمام أخواتي؟ والسلام عليكم.